شاء الله عليك. الله الله. الله جزيل جزيل أثرك والفكر صبا زمزم. جميل. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما. فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. الله ما شاء الله ما شاء الله عليك. أحسنت أحسنت. فتبارك الله. ما شاء الله. فتبارك الله أكيد أكيد أكيد. ما شاء الله ما شاء الله. فتبارك الله سبحان الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله عليك. فتبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فتبارك